أنا جيت سعيد اليوم لأننا بصدد الاحتفال بأحد المحاور الرئيسية لبرامجنا في مجال المسؤولية الاجتماعية والمجتمعية لشركة لافارج والسيم المغرب، وخصوصا معمل مكناس. كما لاحظتوا اليوم كنا كنحتفلوا بالمحور الرئيسي اللي هو المحور ديال التأهيل للشغل وإحداث مشاريع مدرة للدخل. هذا العمل الدؤوب اللي قمنا به مع مجموعة من الوازنين ومجموعة من المتدخلين في منطقة مكناس بصفة عامة، أخص بالذكر المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، المعهد الفرنسي لمكناس، المكتب التكوين المهني والعديد من جمعيات المجتمع المدني. الحمد لله النتائج لحد الآن هي جد سارة ومشجعة، في حين أن في هذه السنة ديال 2020 كاين حوالي 150 شخص اللي استفدوا من البرامج ديال التكوين ديالنا والتأهيل ديالنا للشغل، واللي كيأهلوا أنه يلتحق بالميدان المهني بكل سهولة. وكذلك المثال هو ما قمنا به مع المعهد الفرنسي بمكناس. عندنا واحد 15 المتخرجين اللي استفدوا من دورات تكوينية ديال حوالي سنة في اللغة الفرنسية وفي البيداغوجي، من أجل أنهم يكونوا مدرسين في المدارس. وهذا العمل كان كذلك بشراكة مع مجموعة من المدارس بريفي في مكناس وويسلان، أخص بالذكر لابيل اكسلونس، اللبيب، مجموعة مدارس ويسلان والعديد من المدارس الأخرى. كذلك من البرامج ديالنا ولاحظتوا اليوم بشراكه مع الانتعاش تم اعطاء الانطلاقه لجوج المشاريع مديره للدخل، جوج تعاونيات اللي الحمد لله بالجد ديالهم وبالتعاون ديال الجميع استطاعوا انهم يعطوا انطلاقه للمشاريع مديره للدخل. هذا العمل الدؤوب كذلك استفدوا منه حوالي 22 شخص من البرامج ديال لافارج والسيم معمل مكناس في سنه 2020. هذا العمل كنظن بانه غيستمر وكيزيد يشجعنا اننا نستمروا فيه. بطبيعه الحال هذه فرصه باش نشكر جميع المتدخلين وجميع الشركاء ديال لافارج والسيم معمل مكناس في هذا الميدان، بما فيه الصالح العام وبما فيه كذلك حلول عمليه للشباب في ويسلان بخصوص وفي مكناس بصفه عامه. Par rapport à cette formation qui s'est passée pendant quelques mois entre janvier et septembre 2020. Donc c'était un projet tripartite avec Lafarge, l'Institut français et les écoles partenaires. Donc je tiens tout d'abord à remercier tout le monde chaleureusement. Ça a été une formation de 300 heures plus 100 heures de stage, donc qui a été perturbé malheureusement un petit peu par le confinement, mais ça n'a pas empêché tout le monde de suivre la formation jusqu'au bout. Tout le monde s'est bien adapté à la formation à distance pendant 3 mois. Et l'essentiel des stagiaires est maintenant inséré professionnellement dans des écoles. Donc cette formation a été vraiment un succès, et donc c'est, j'espère, le début d'une collaboration longue et fructueuse entre l'Institut français de Meknès, Lafarge والسيم et les écoles partenaires de Meknès. سبب بالنسبه لنا كقسم عمل اجتماعي وشركه لافارج مكناس اللي هو شريك اساسي ديالنا في المنطقه ديال ويسلان وكذلك في المنطقه ديال دخيصه، من اجل يعني النقاش حول سبل التعاون في اطار تفعيل الشطر الثالث للمبادره الوطنيه اللي كيعطي افاق كبيره للحاملين المشاريع، سواء منهم يعني الشباب او كذلك بالنسبه يعني بصفه عامه التعاونيات، وكذلك بعض الشركات يعني الاخرى المحموله من طبيعه الحال يعني الشباب على مستوى المنطقه ديال ويسلان والدخيصه. فكما تعلمون ان المرحله الثالثه للمبادره الوطنيه للتنميه البشريه وضعت احد البرامج الاساسيه من اجل يعني الادماج الاقتصادي وتحسين الدخل، هو البرنامج الثالث للمبادره الوطنيه. واليوم احنا كان نقاش موسع مع السيد المدير شركه لافارج مكناس والمسؤول على التواصل كذلك بالشركه يعني السي الركراكي، من اجل
العمل سويا من اجل تفعيل هذا البرنامج على صعيد يعني ويسلان وكذلك الدخيصه، بالتعاون بطبيعه الحال مع السيد باشا المدينه بصفته رئيس اللجنه المحليه للتنميه البشريه. وهكذا ان شاء الله يعني في المستقبل القريب غادي تكون واحد القافله يعني تحسيسيه من اجل التعريف بهذا البرنامج الثالث المبادره الوطنيه. غتكون مناسبه كذلك لاطلاع الشباب ديال ويسلان وديال الدخيصه على الامكانيات المتاحه سواء في اطار هذا البرنامج الثالث المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، خاصه ما يتعلق بالمساهمه في التمويل ديال المشاريع المحموله من طرفهم، ولا كذلك الامكانيات الاخرى المتاحه وهذه جديد في المرحله الثالثه المبادره الوطنيه، وهو المواكبه يعني التقنيه لحامل المشاريع وعلى مستويين. كاين مواكبه قبليه بحيث انه الشباب حاملين المشاريع غادي يستافدوا في اطار المحور ديال لونتربرونيا انهم يستافدوا من الدعم التقني اللازم من اجل اعداد ملفات مشاريعهم على اساس انها تكون قابله للتمويل من طرف المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. يستافدوا كذلك من الدعم المبادره الوطنيه للتنميه البشريه اللي غادي يوصل حتى ل 60% من التكلفه الاجماليه للمشروع على اساس ان لا يتعدى هذا المبلغ 100,000 درهم بالنسبه لكل مشروع. وكذلك غادي تكون واحد المواكبه بعديه اللي غادي يستافد منها حامل المشروع اللي يمكن لها توصل حتى لسنتين، والدور ديالها هو انه تمكن هذا حامل المشروع باش انه يستافد من الدعم التقني لضمان النجاح ديال المشروع ديالو والضمان طبيعه الحال ديال الاستمراريه ديالو. Tout d'abord, je veux remercier la Farge et l'Institut français pour cette opportunité. Surtout que la langue française est considérée comme le pilier de notre système éducatif. Alors, comme des futures enseignantes, on doit la bien maîtriser. Et voilà, merci. Oui, Hicham, je suis titulaire de la formation à Lafarge. À cette occasion, je veux remercier le groupe Lafarge Holding et l'Institut français pour les efforts déployés pendant cette formation qui vise à l'insertion des jeunes dans le domaine de l'enseignement. Je m'appelle Raja Moufid. Premièrement, je vous remercie l'Institut français, toute l'équipe de l'Institut, à partir de M. Charles jusqu'à les profs. Tous, je veux remercier aussi Lafarge. Je m'appelle Sylvie. Je tenais à remercier la formation Lafarge et l'Institut. On a travaillé en alternance, un peu en stage et aussi pendant la formation à l'Institut. Et on a appris beaucoup de choses sur le métier de l'enseignant et la didactique et bien d'autres choses. Donc je voulais dire merci. On a travaillé pendant des heures et merci aussi aux formateurs. ميرسي بوكو. عليكم معكم التعاونيه الصفاء للمنتجات المحليه. كنبغي نشكر السيد العامل عماله مكناس، وكذلك نشكر المبادره الوطنيه للتنميه البشريه وشركه لافارج هولسيم على دعمها وتشجيعها لهذه التعاونيه.